السلام عليكم. في هذا الفيديو انا محتاجه لكم نترجاكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع كاع الناس اللي كتعرفوا باش نجمعوا اكبر عدد من الدعوات، وحتى هذه راه صدقه. تعطلت بزاف باش نشارك معكم هذا الفيديو، الله بوحدو كان عالم بحالي. في الاول ديالو غادي نشارك معكم الفرحه ديالي انا وعائلتي، ولكن شاءت الاقدار وما كملاتش هذه الفرحه. واخا من اول وعدتكم باش نبقى نشارك معكم غير الحاجه الزوينه، وهاد المره ما وفيتش بالوعد ديالي، غير سمحوا لي انا محتاجه الوقفه ديالكم معايا. اهلا وسهلا الغزالات، كي دوزتوا عيدكم؟ كلشي بخير. ما عرفتش هاد المقدمه واش غنحطها لكم هي الاولى ولا غنسبق لكم لقطات اللي سبقوا هما الاول. المهم كيف شفتوا في الفيديو اللي قبل انا راه عند ماما صافي الصباح وجدنا الفطور ديالنا، فطرنا مجموعين، ولكن قبل ما نفطروا السيد اللي كيذبح ليهم غير صلى وجا ديريكت للدار، بقينا باقي ما فطرنا، طلعنا ذبحنا هو الاول وصافي جمعات هذيك الروينه وهذاك الشيء صافي عاد من بعد باش نزلنا فطرنا. ودابا ان شاء الله غاديين عند عكوزتي، نشوف شحال الساعه هادي. دابا تبارك الله راه 9:15، يعني ماما راه ذبحات كيف جاو من الصلاه ذبحات. ايوا صافي الحمد لله. حنا دابا عاد غنمشيو عند عكوزتي باش نذبحوا تما الخروف ديالنا ونكملوا العيد معاها ان شاء الله. غنتغداو تما ونتعشاو عاد باش نمشيو للدار. نتمنى حتى نتوما الاجواء ديالكم تكون دازت زوينه ان شاء الله، والعيد ديالكم حتى هو داز زوين، ولقيتوا الدواره حتى هي لاله زوينه هذا العام ان شاء الله. واخا كانوا الخرفان غاليين ولكن الحمد لله كان داكشي زوين. ايوا بلا ما نطول عليكم خليكم مع بقيه الفيديو ان شاء الله. بلاتي نسيت ما وريتكمش الجليبيات ديالي، هانتوما تقليديه دوبياس واعره. انا حمقتني بهاد الطريزه هادي اللي فيها، وعرفتوا البنات الثوب واعر ما كيشربش، وحتى الثوب دخلاني حريري زوين. هانتوما عرفتوا واش كتبان لكم مزيان ولا لا؟ صافي درت لها هاد الفولار هذا غادي معها اسورتي هادي زوين والله الا عجباتني. في الاول ترددت باش نشريها ولكن من بعد قلت ناخذها. هانتوما فيها غير خدمه سامبل، يعني ماشي شي حاجه اللي كثيره. هانتوما البنات هاد الطريزات هادو واحد الحاجة صافي. وكتبقى قولي بجد. يعطيك الصحة. الله يعطيك الصحة. ديرها مراكشية دوريجين. تسلمى شرات حوايج العيد ولا حوايج العيد اسلم؟ شنو شريتي؟ كميزة مع سلوان سويد. كميزة معها سلوان سويد. ايوا لاله بالصحة. عرفتي البنات؟ ولكن علاش ما خليتينيش ندير لك كرينات؟ لا بغيت. كيعجبوكش؟ لا. واش بغيتي تقولي للبنات؟ قولي ليهم. ما قلتي ليهمش مبروك العيد؟ مبروك العيد. وقولي لهم مبروك العيد البنات. مبروك العيد البنات. ولا كانوا كيتفرجوا فينا حتى الدراري قولي لهم مبروك العيد يا المشاهدين. مبروك العيد على المشاهدين. وشنو غادي يديروا لينا؟ ثانيه غيتا وقولي لهم شنو قلتي؟ غادي يقولوا لنا يدخل علينا بالصحة والسلامة. قالت لك يدخل عليكم بالصحه والسلامه. وشنو يديروا القناه؟ يديروا لايك، يشتركوا في القناة. اجي قولي لهم هادشي. اجي زيدي هضري مع البنات وقولي لهم شنو يديروا. السلام البنات، كي دايرين؟ بخير على خير. العيد مبارك سعيد، خلي ليكم الصحة والسلامة. اليوم كاين العيد، انا لبست كسيوة درت يا ماما كرينات، وادم لبست واحد الكومبلي. عرفت هذاك الكومبلي نشوفوا الكرينات تحضري من التحت. ثانيا عمل لا. وشنو لا قولي لهم شنو يديروا لنا القناه؟ يديروا لايكات ويتشاركوا. قولي مزيان. يديروا لنا لايكات يتشاركوا في القناة. صافي. وشنو نقول لهم دابا؟ نقول لهم بسلامة، باي باي، وكملوا معنا الفيديو حتى الاخر. دغيا راه صاحبت معكم. بزاف منكم كيتسائل علاش بالضبط هذا الفيديو حتى دابا عاد بغيت نحطو من بعد 8 شهور. غياب ديال 8 شهور غبت عليكم وغبت حتى على القناه. 8 شهور ديال الاهمال، 8 شهور ديال التردد. كنهز هذا الفيديو هما في الحقيقه كانوا جوج فيديوهات، نهار قبل العيد ونهار العيد،
ولكن الا عرفتوا الظروف اللي مريت منها والظروف اللي منعتني باش نحط لكم ونشارك معكم الفرحه اللي كانت عندي، ونشارك معكم يعني شنو وجدت. كيف كتشوفوا هنا راه ليله قبل ليله العيد كنحني انا ووليداتي وفرحانه وما قداني فرحه ويمتى وصل صباح العيد وكل شيء، ولكن شاءت الاقدار وهاد جوج فيديوهات رجعوا فيديو واحد، ولكن بتردد كبير مده 8 شهور دابا متردده. كنقول نحطو ما نحطوش، كنهز الفيديو كنبدا في المونتاج ديالو كنرجع تاني نجمع التليفون. ولكن اللي جيت نقول لكم اليوم انا محتاجاكم بزاف في هذا الفيديو، محتاجه الدعوات ديالكم، محتاجه انكم توقفوا في جنبي، حيت هادشي اللي غتشوفوا في الاخر الفيديو بغيتكم تتبعوه من الاول حتى الاخر باش نجمع اكبر عدد من الدعوات لواحد الانسان عزيز على قلبي. يعني لا تبعتوا الفيديو حتى الاخر غادي تفهموا علاش كنهضر. فالله يرضي عليكم ما نبغيش شي واحد يخلي لي شي كومونتير ما يكونش زوين، حيت انا النفسيه ديالي ما متحملاش باقي، خصوصا في هذه الفتره هذه. يعني واخا كنقول لكم 8 شهور ولكن راه بحال دازت عندي هنا غير يومين. تابعوا الفيديو باش تعرفوا علاش كنهضر لكم، وعذروني الا غبت عليكم هذه المده. جيتوا زوينين بالصحه والراحه. اش غتقولوا لماماكم؟ الله يبارك فيك. وهنا البنات غير من وجهي غتشوفوا الفرحه الكبيره اللي كنت فرحانه. سبحان الله ديك الفرحه اللي كتكون عندنا من الصغر بالعيد كتزيد تكبر معنا، خصوصا كانوا عندنا وليدات وشفناهم فرحانين كنفرحوا بالحوايج، كنفرحوا بصباح العيد، كنفرحوا بالخروف، كنفرحوا باي حاجه. ولكن الله اللي كيعلم الغيب، والله اللي كيعلم شنو كيسينك غدا. يعني انت ديك اللحظه كتعيشها كيف ما هي، ما يمكنش انك تصور يعني فرمش تعين شنو غادي يتغير لك في حياتك، ما يمكنش تصور فرمش تعين شنو غادي يتبدل، كيفاش غادي تقلب لك حياتك. هنا شدينا الطريق عند عكوزتي وصلنا لقيناها تبارك الله حتى هي دايره واحد الطرح ديال البطبوط طيبات وصافي. هنا كنا حنا في هاد اللقطه هي اللي كطيب البطبوط، حنا راه كاينين مقابلين الخروف يعني كنغسلوا في الكرشه وداك الشيء ذبحنا صافي سالينا. يعني كانوا تبارك الله 3 الخرفان، حتى هنا سالينا بكري، واخا 3 الخرفان سالينا بكري صافي دزنا كنجمعوا تبارك الله على الكبده كلنا بوليداتنا بينا حنا وهذا وفرحانين، وكنبقاو نعمروا في القطبان وكل شيء، لان سبحان الله العظيم. ولكن واخا هكذاك انا كاينه في هذه اللحظه ولكن مرفوعه. كتقول لي عكوزتي مالك كدكا ليا اليوم؟ ماشي عادتك، ماشي هكا مالفه كدوزي اجواء العيد ماشي. كنقول لها الحاجه خليت بابا مريض، خليت بابا مزير بزاف، ولكن ما كنتش كنتصور شنو غادي يوقع. كنقول يعني بابا تزاد عليه الحال، بابا كيطلع ليه طونسيو بزاف، كيغيب، عنده القلب. كنقول يعني غير تزير. هو تقريبا تزير كنا عيدنا بالحد، هو كان تزير نهار السبت في العشيه صافي. كنقولوا يعني مقابلينه بالدواء وبكل شيء، يعني ماشي يعني ما قلناش غتوقع شي حاجه. صافي هنا دزنا كنفصلوا الخرفان، فصلناهم سالينا تعشينا عند عكوزتي. دورت لي اختي كتقول لي واش تقدري تجي، راه بابا زعما ما قدرناش عليه انا وماما، واش تقدري تجي تعاونينا وهذا. قلت لها شوفي انا بغيت ندير الخروف دابا، عرفتي الحال سخون بزاف، غادي ندير الخروف نحطو في الفريغو ومن بعد غادي نرجع عندكم ان شاء الله. عرفتي خليت ولادي ناعسين بحوايجهم، ما بدلت لهمش مع نعسو في الطوموبيل، وخليت صاكي هكذاك مجموع موجداه. يعني غادي نمشي ندوز معاهم ثاني عيد وثالث عيد، غنجلس معاهم يومين، بغاو يجيو عندي نجيبهم معايا، ما بغاوش المهم غندوز معاهم هما ثاني عيد وثالث عيد. صافي في هذه اللحظه اللي حنا يعني هنا صافي راه كنفصلوا الخروف وكل شيء، يعني صافي راه غادي نتعشاو من بعد غنمشيو. يعني كنا واخا سبحان الله كاينه الفرحه د العيد ماشي ما كايناش، ولكن ديما مرفوعه في هذه اللحظه هذه. وشي حاجه قبطه لي على قلبي ما عرفتش مالها، كل ساعه كنت بلا نخرج نتنفس في الزنقه. صافي مشينا للدار هزينا الخروف، ولكن مع 4 الا ربع 3 و45 دقيقه غيجينا اتصال في تليفون راجلي. الو اسماعيل، جيب الهام بابا توفى، ولكن قول ليها راه تزاد عليه الحال. لقيت راسي فوق من كرشو كنقول ليه شنو واقع، كيقول لي الله لداركم بابا تزاد عليه الحال. كنقول ليه الاتصال ديال هاد الوقيته بابا توفى. ما تصوروش الحاله اللي كنت فيها في ديك اللحظه، والطريق شحال جاتني بعيده. اختي نمشيو هنايا، اختي الله يصبرنا. بلاتي ما توعات بلاتي. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. اختي ساعات شوفي الله اكبر.
وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الأنهار فإذا أنتم منه هو الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. صدق الله العظيم. وكانت أصعب لحظة بالنسبة لي هي الوقيته اللي خرج بابا في النعش، حيت ملي هو ميت وكاين باقي في البيت وكنستناو الطبيب يجي باش يعطينا يعني الورقه باش ندفنوه وكل شيء تصريح. كان عندي امل، كنقول باقي في الدار، باقي بابا كاين في الدار، باقا مسخنه به كتافي، يقدر ينوض، يقدر غير سخفان، يقدر غير مغيب، يقدر واخا حنا متاكدين صافي الله يرحمه. ولكن سبحان الله ديما الداخل ديالك داك الحب ديالك اليوم ما كيخليكش انك تصدق بان صافي فرقتي واحد من والديك. ولكن اللحظه فاش كيخرجوه في النعش لا يكتب على شي واحد، كتحس بالقلب ديالك خرج من بلاصتو تدفن مع هذاك الانسان، كتحس براسك بحال صافي الدنيا كحال تعود بالله من الشيطان الرجيم، الدنيا كحالت في عينيك، ما بقى طعم للحياه، ما بقى ليها معنى، ما بقى يعني راه واخا نعاود لكم اللي قلتو حق الله العظيم هضره كثيره في قلبي، ولكن صعيب باش تخرج وكتهرب ليا الهضره. يعني داكشي اللي بغيت نخوي قلبي باقي ما جاتش الفرصه، ولا باقي ما قادراش، ولا ما عرفتش. المهم الله يرحم جميع الموتى، هادشي اللي غادي نقول. وفي هذه اللحظه اللي كانت في هذه الصدقه الله يتقبل، كانوا كاع العائله مجموعين وشويه كتحس براسك خففوا عليك وهذا، ولكن انت وزهرك يعني تنعس تفيق تقدر تلقاهم باقيين طايرين بك، تقدر ما تلقاهمش. حاجه وحده اللي بغيت نوصيكم، ما ديروا الثقه في حتى شي واحد، ما تسخنوا كتافكم بحتى شي واحد من غير والديكم. الا خطاوك الوالدين ضربك خلا كيف كنقولوا، غتحس براسك بحال شي طير ما عندوش جنحين، غتحس براسك بحال كنتي محبوس في واحد القفص وملي حلينا عليك تلفتي، ما عرفتي تشد اليمين، ما عرفتي تشد اليسار، ما عرفتي تمشي يقود ولا ترجع اللور. المهم راه من غير الوالدين ما عمر شي واحد يحس بك، ما عمر شي واحد يكون في جنبك. الحمد لله واخا مات بابا الله يرحمه وما سخيتش به، ما سخيتش يعني فراقو جاني صعيب، راه 8 شهور دابا دازت على الموت ديال بابا 8 شهور، ولكن راه بحال وقعت ليا غير والبارح، ما قدرتش نهائيا نديباسي هاد الاخر، خصوصا ان كنا دايرين بزاف د الحويجات وباقي بزاف د الامور غنشاركهم معكم. كنت كنتمنى بابا يكون حاضر معايا فيهم، لكن ما كتبش، الاعمار بيد الله. بابا راه ماشي شي واحد اللي صغير، راه تبارك الله مات في عمره 76 سنه، يعني راه كان كبير وفي الاخر مسكين مرض بزاف. ولكن كنا دايرين غادي يمشي معايا الدخول المدرسي ديال غيتا، حيت اول عام ليها في المدرسه غادي يكون حاضر، هو اللي غيوصلها وكل شيء. وكان داير قال لي انا اللي غنشري لها الكتوبه، غنشري لها الشكاره، غنشري لها كل شيء عليا، حيت العام الاول ديالها. وفرحان وقت ما مشينا عنده كيقول لها صافي غويته هاد العام غتدخلي للمدرسه، وفرحان لواحد الدرجه ما تصوروش. انا الا مصوره هذا الفيديو ومصوره بابا خارج في النعش، بغيت نوصل لكم واحد الميساج، بغيت نوصل لكم دوك اللقطات الصعيبه. اول حاجه هي ملي كيعلموك بالوفاه ديال واحد في والديك ولا كتكون حاضر ليه. ثاني حاجه الخرجه اللي كيكون خارج من الدار في النعش. ثالث حاجه هي هاد الصدقه اللي كتكون في الليله اللي تدفن، ولا كل واحد كيختار امتى يديرها. كتكون العائله كلها مجموعه في جنبك، الصباح ما كتلقاهمش، واش حسوا بك ولا ما حسوش بك الله اعلم، واش عاشوا معك حزن ولا ما عاشوش الله اعلم. المهم تهلاو في والديكم، ديوها فيهم. بزاف اللي غادي يعقب يقول لي علاش صورتي، كل واحد حر في راسه. انا حاجه وحده اللي نقول لكم، انسان اللي فيه يكفيه وبركه ما تزيدوا عليه، وبغى يشارك معكم الحزن ديالو لانه كيثق فيكم، وتاكدوا بان هذا هو المثوى الاخير ديالكم، تراب بحال هكذا. ادعوا مع بابا بالرحمه والمغفره، وتهلاو في والديكم، وطلبوا معايا الله يصبرني، خليكم على خير.